مرحبا، معكم رنا من قناة Crafts by Miss ويف. مثل ما شايفين هيدا الفيديو بدنا نعمل هيدي ال pumpkin اليقطين اللي كتير كتير حلوة وشكلها وديكور وهيك كتير حلوة. إذا حابة تعملي هيدا اليقطينة تابع الفيديو للآخر. فكرة الفيديو هي من متابعة عندي من فترة يعني كبيرة، طلبت أعمل اليقطينة على القناة وانشغلت شوي. هي هاي المتابعة كانت كتير friendly وما زعلت عن جد، يعني مع انه نطرتها كتير. بتشكرها على الفكرة كتير والحمد لله. أنا من زمان يعني كنت شاغلة نص اليقطينة وناطرة بس كملها حتى صورها. الحمد لله صورت الفيديو مثل ما شايفين، يقطينة كتير حلوة. عم فكر أعمل بعد ألوان منها. حابة تعملي هيدي اليقطينة تابع الفيديو للآخر. مثل ما حكيت ضمن الفيديو فيك تخليها basic بلا اللي عليها، بس بنصحك تعملي اللي عليها لأنه عاطي شكل رهيب عن جد، ديكور وشكلها كتير مميز وحلو. هلا خلينا ننتقل لكم شو بدنا اغراض وبعدين ننتقل نشوف الفيديو وكيف بتنعمل يقطينة. اول شي بدنا لون برتقالي orange او اي لون لل pumpkin انت حابة تشتغلي فيه، ابيض، orange، احمر، اي لون. فانا حاستخدم هيدا اللون ال orange من Alize Cotton Gold. لقلكن رقم اللون، رقم اللون 83. حاستخدم معه لون البني، لون البني هيدا milky brown، رقم اللون 688. وكمان فيكم تشتغلوا برقم لون 493. حاكتب لكم انا الارقام كلياتها على الشاشة، اللي هو هيدا اللون البني الغامق. بدنا لون الاصفر حتى نعمل الزهرة تاعت ال pumpkin. لون الاصفر هيدا رقمه 187. فيك تستخدمي اي درجة لون اصفر ما مشكلة، بس انا حسيت انه فاتحة هيك عاطية لون الافتح، عاطي هيك تأثير حلو. واخير اخر شي بالخيوط بدنا لونين من اللون الاخضر، واحد درجتين غامق وفاتح. كمان اي لون اخضر انت بتحبي تستخدميه فيك. وبالنسبة للادوات بدنا حشوة، واذا بدك يعني طول للحشوة. حاستخدم مع الخيط هيدا مقاس ابرة 2 مليمتر. بدنا مقص وابرة تنظيف، وبدنا pins او دبوس حتى نثبت بس فيه، وبدنا marker، وكمان بدنا مثل هيدا الشي ladybug. فيك تجيبيها من المكتبة، هي اختيارية اكيد. انا كان عندي ملقط من هول اللي بيجوا هيك فشلت عنه. وهول كل الاغراض اللي بدنا اياهم. هلا خلينا نبلش بالفيديو حتى نعمل هاي ال pumpkin الحلوة. اول شي حنستخدم اللون البني. انا حاستخدم هيدا اللون يلي رقمه 688. اول دور بدي اعمل دائرة سحرية، وبقلب الدائرة السحرية بدي اعمل 6 غرز حشو. من بعد ما عملت 6 غرز حشو بدي اسكر الدائرة السحرية. الدور الثاني بدي اعمل 6 غرز حشو بكل الغرز على مدى 7 ادوار باللفة الخلفية فقط. خلصت ال7 ادوار هيدا الشكل، ما في داعي نحط حشوة. هلا بدنا نجيب marker، فيك تستخدمي ال marker العادي اللي خاص بعلامة الغرز، بس انا حستخدم الخيط ك marker. حعلم عندي. هلا بدنا ننتقل ونعمل دور 9. دور 9 بدنا نعمل تزايد بكل الغرز، بدنا نتزايد 6 مرات وينتهي معي الدور على 12 غرزة حشو. بس بدنا نشتغل بال front loop، اللفة الأمامية هاي. هنعمل تزايد بغرزة الحشو باللفة الأمامية 6 مرات. هأعملهم على السريع. خلصت التزايدات أنا وانتهى مع الدور على 12 غرزة حشو باللفة الأمامية. هلأ بدي أحط ال marker، بدي انتقل نعمل الدور 10. بدي أعمل باللفة العادية كلياتها بدي أعمل 1 حشو تزايد، بدي كرر هيدا الشي 6 مرات. بده ينتهي مع الدور على 18 غرزة حشو. هذا الشكل. حقص الخيط اللون البني، حنقص ما بدنا اياه. هلا بدنا نجيب اللون ال pumpkin اللي حنشتغل فيه. حانهي اخر غرزة اشتغلتها باللون الجديد بهذا الشكل. ححط ال marker. بدنا ننتقل نعمل من بعد ما شبكنا اللون ال orange او البرتقالي، ننتقل لدور 11. بدي اعمل باول غرزة منزلقة، بدي اعمل 5 نص عمود بنفس الغرزة التالية بس باللفة الخلفية. 5 نص عمود، 2 3 4، هاي 5، كلهم بنفس الغرزة وباللفة الخلفية للغرزة. هلأ باللفة الخلفية بدي أعمل منزلقة بهذا الشكل. من بعد ما خلصت أول تكرار بدي أعيد، هأعملها على الشاشة بعد مرة. بدي أعمل منزلقة، 5 نص عمود بالغرزة التالية باللفة الخلفية فقط، منزلقة بالغرزة التالية. بدي كرر. آخر شي هأعمل منزلقة، وهيك بيكون انتهى معنا الدور رقم 11. هحط ال marker. هننتقل نعمل دور 12. دور 12 بدي أعمل منزلقة فوق المنزلقة، بدي أعمل تزايد 5 مرات بالنصف العمود باللفة كلياتها. هالمرة بكل غرزة بدي أعمل 2 نص عمود. تزايدت، خلصت. هلا بدي أعمل منزلقة فوق المنزلقة. حكرر هيدا الشي كمان، منزلقة، تزايد 5 مرات، آخر شي منزلقة. حكررهم أنا. بدي ينتهي معي الدور 12 على 72 غرزة. هعملهم خلف الكاميرا ونرجع. وصلت لنهاية الدور، حانهيه بمنزلقة. هحط ال marker. هيك بنكون انتهينا من الدور 12. هلا رح نبدأ بدور 13. بدي اعمل منزلقة هيدا الشكل. بدي كرر مجموعة هلا مؤلفة من تزايد بنص العمود ونص عمود، تزايد بنص العمود وعمود. بدي كررها 5 مرات. بدي اعمل هلا 2 نص عمود بنفس الغرزة. كنت تنتبهوا شوي لانه ممكن يكون النص عمود منه واضح كتير، هو بعد المنزلقة اللي عملناها بغرزة، فبس انتبهوا وتأكدي انه الغرز معك عددها صحيح بكل نهاية دور. كررتهم، خلصت كررتهم 5 مرات. اخر شي بدي انهي بمنزلقة. بدي كرر هيدا الشي بعد انا 5 مرات، بصير معي المجموع كلياته 6 مرات مكررين. بده ينتهي معي الدور على 102 غرزة. هعملهم انا خلف الكاميرا ونرجع. خلصت اخر تكرار اللي هو السادس، هعمل منزلقة، هعلم بال marker. مثل ما شايفين هيدا الشكل اللي حيكون معكم. عندي مثل 6 بتلات وهيك متعرجمة مشكلة. هلأ حنعمل ادوار ثبات حتفرد معنا وحتبين اكتر اليقطينة. من بعد ما خلصت الدور 13 على 102 غرزة، هلأ بدنا ننتقل نعمل دور 14. حأعمله قدامكم، وبدنا هيدا الدور نكرره يكون المجموع كلياته 16 دور. فحنبدأ مع بعض، وهو يعني حيكون مثل دور ثبات، يعني الغرز حتضل معنا 102 على مدى 16 دور. أول شي بدي أعمل منزلقة direct محل المنزلقات، فوقها بمنزلقة بدي أعمل. تاني شي بدي اتجاهل اول نص عمود بصادفني، بدي اروح direct على العمود التالي. حاتجاهل هيدا النص عمود، حروح لهون حاعمل نص عمود، بده يكون مجموعهم 13 نص عمود. هاي عم هون عملت واحد، هاي اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، هاي سبعة، ثمانية، تسعة، 10، هاي 11، 12، 13. 13 نص عمود. بآخر غرزة بدي أعمل تزايد بالنص عمود، هيدا الشكل. بدي أعمل منزلقة بالغرزة التالية، يعني تزايدنا آخر شي بنص عمود وأول شي تجاهلنا، عشان هيك الغرز عم بتضل ثابتة معنا دايما. بدي كرر هيدا الشي 6 مرات بهيدا الشكل. هيدا الشي بدنا نكرره، بدنا نكرر 16 مرة، بده يكون تكرار نفس الشي. أنا حكررهم خلف الكاميرا ونرجع حتى نكمل مع بعض ونتناقص وننهيها لليقطينة. خلصت التكرار، لأرجيكم كيف صارت. هلا أكيد بس نخلصها ونحط حشوة بقلبها كل هول ببينوا هيدا الشكل. كررت 16 مرة، معي هلا 102 غرزة. هلا بدنا نتابع. هلا وصلنا للدور 30، هحط الماركر. دور 30 بدي اعمل منزلقة باول غرزة، بدي اعمل باول غرزة بتصادفني نص عمود، الغرزة اللي بعدها بدي اعمل تناقص بالنص عمود. بعمل نص عمود بس ما بشتغله، ما بعمل yarn over وباخده، بجي على اللي حده كمان بشتغل فيه نص عمود، وهلا باخدهم كلهم سوا بهيدا الشكل. بدي كرر هيدا الشي 5 مرات، نص عمود تناقص، نص عمود تناقص بالنص عمود. بدي اعمل منزلقة بالغرزة التالية، وهيك بنكون انهينا اول تكرار. بدي كرر هيدا الشي بعد 5 مرات حتى يكون معي total انه مكررته انا 6 مرات. اكرر منزلقة، نص عمود، تناقص بالنص العمود 5 مرات، اخر شي منزلقة، وبكرر هيدا الشي. حاعملهم انا خلف الكاميرا ونرجع. بده ينتهي معي الدور هيدا على 72 غرزة حشو. خلصت الدور 30 ومع 72 غرزة حشو. بدي احط ال marker، بدنا نبدأ مع بعض بدور 31. هعمل منزلقة بأول غرزة هذا الشكل. بدي اعمل تناقص بكل الغرز اللي معي اياها، بدي اعمل تناقص 5 مرات. تناقص بغرزة النص عمود اكيد. ناقصت 5 مرات بهذا الشكل. بدي اعمل منزلقة باخر غرزة. هذا الشكل. بدي كرر هيدا الشي 6 مرات. بده ينتهي معي الدور 31 على 42 غرزة حشو. هأعملهم أنا ونرجع نلتقى بعد ما أخلص الدور 31. خلصت الدور 31 على 42 غرزة حشو. هلأ بدنا ننتقل نحط ال marker، ننتقل نعمل مع بعض الدور 32. حابدأ بمنزلقة فوق المنزلقة، بدي اعمل تناقص بكل وحدة من هول، بدي اعمل تناقص بنص عمود، واحد نص عمود، تناقص بنص العمود. حابدأ اول شي بدي اعمل تناقص بالنص عمود، هلا بدي اعمل نص عمود بالغرزة التالية، اخر شي بدي اعمل تناقص بالنص عمود. بهيدا الشكل. اخر غرزة بدي اعمل فيها slip stitch اللي هي المنزلقة. هيدا الشكل. بدي اكرر هيدا الشي بعد 5 مرات، والمجموع مكررته بكون 6 مرات. هعملهم خلف الكاميرا، وبس ينتهي معي هيدا الدور واشتغله كلياته حيكون معي 30 غرزة. هكمل انا شغل خلف الكاميرا ونرجع. خلصته للدور اللي كنا عم نشتغله 32، دور 32، معي هلا 30 غرزة حشو. هوقف شوي، بدنا هلا نحط حشوة ونحشيها منيح، ونحشي هيدول الاجزاء اللي هون. مثل ما شايفين صارت مبينة أوضح، بشكل أوضح. هلأ حأعمل دور تناقص وارجع كمان حط حشوة. هحط ال marker. هلا ننتقل نعمل دور 33. بدي أعمل منزلقة، بدي أبدأ بمنزلقة. من بعد ما عملت منزلقة بدي أعمل تناقص 3 مع بعض، يعني بدي آخد 3 غرز. هاي ما حاشتغله، هاي تاني مرة وهاي تالت مرة. وبدي انتبه يضلوا ال loops مجالهم ضيق معنا حتى ما يكون عنا فتحات. هاخدهم كلهم سوا مع بعض بهيدا الشكل. بدي أعمل منزلقة. هيدا التكرار بدي كرره بعد 5 مرات، بدي كرره وبكون ال total يعني التكرار 6 مرات. هكررهم أنا خلف الكاميرا، وبس خلص أنا تناقص والتكرار حيكون معي 18 غرزة نص عمود. هكررهم ونرجع. خلصت الدور اللي كنت عم تناقص فيه 33، معي 18 غرزة حشو. هلأ بدي قص الخيط البرتقالي اللي معي اللي عم بشتغل فيه، وبدي اشبك اللون اللي اشتغلت فيه لهيدول نفس اللون. بدك تشبكيه انت اي لون اخترتي من الالوان الدرجات البني بدك تشتغلي. قبل ما اقص الخيط حاعمل منزلقة، هاخد اللون يلي بدي هلأ اشتغل فيه. هذا الشكل. هقص الخيط الأورنج. قبل ما بلش شغل وصغر هون المنطقة بدي احشي حتى حس انه صارت منيحة. الشكل بس تحسيها صارت منيحة. هلأ خلينا نكمل شغل. من بعد ما شبكنا اللون البني هلا أنا نبطل نشتغل بالنصف عمود، حنصير نشتغل بالغرز الحشو. محل ما أنا بدي أعمل واحد حشو تناقص، بدي أكرر هيدا الشي 6 مرات، بده يبقى معي 12 غرزة حشو. تناقص العادي حنستعمل بهذا الشكل. بدي كررها أنا 6 مرات. خلصت الدور 34، عملت تناقصات وخلصت. معي هلأ أنا 12 غرزة حشو. قص خيط طويل شي 40 سنتي، عملت منزلقة وسحبت الخيط خلاص، وخليت شي 40 سنتي لأنه بدنا نخيط هاي الفتحة نلونها بشكل عشوائي. اوكي، قبل ما اسكرها كليا هلا اخر شي هحط حشوة. بدنا هيك نخيط نصير. بدون ما نشد ولا شي. اوكي، هلا بدنا نشتغل دائرة نغطي هون، بدنا نلزقها تلزيق بفرد الشمع او اي تلزيق عندك. حنعمل الدائرة ونلزقها بنفس اللون البني. حنبدأ بدائرة سحرية. 6 غرز حشو بقلب الدائرة السحرية وحنسكرها. حعلم باللي باقي معي من الدائرة السحرية. هلا بدي اعمل 6 تزايدات بالست غرز التالية. بده ينتهي معي الدور الثاني على 12 غرزة حشو. خلصت الدور الثاني على 12 غرزة حشو. هلا بدي اعمل الدور الثالث، بدي اعمل 1 حشو تزايد، بدي كررها 6 مرات. حينتهي معي الدور الثالث على 18 غرزة حشو. هيدا الشكل. حقص، حاعمل منزلقة سلسلة، حقص الخيط واخفي النهايات كلها لانه حنلزقها. هيدا بدنا نلزقها هون. حنجيب حيلا شي نلزق فيها القطعة. خلصناها، ليكوا شو cute كتير، ال design حلو وفخم. هلا خلصنا. هلا بدنا نعمل هلا اختياري اكيد، حنعمل الزهرة تبعيت ال pumpkin، يعني حنزينها من فوق شوي، حنعمل العروق، حنعمل الاشياء اللي بتكون يعني على ال pumpkin، كتير حلوين. بنصحكم يعني تعملوهم، فيكم تخلوها هيك basic وفيكم تعملوهم، بس تعملوهم. هلا شوفوا، تابعوا مع الفيديو، شوفوا كيف بنعملهم، حتلاقوا الفرق بالشكل ومنظرها هيك كديكور حلو كتير. خلينا هلا نروح ونبلش نعمل. حبلش اول شي اعمل الزهرة تاعت ال pumpkin. أول شي حنشتغل باللون الأصفر، أنا عم بشتغل بهيدا. حذكركم برقم اللون 187. أول شي بدنا نعمل دائرة سحرية. بقلب الدائرة السحرية بدي أعمل 6 غرز حشو. عملت 6 غرز حشو، حسكر الدائرة السحرية. بدنا نحط marker، حعلم أنا بالخيط هيدا. هلا بدنا ننتقل نعمل الدور الثاني. الدور الثاني حيكون 6 غرز حشو. خلصنا الدور الثاني على 6 غرز حشو. نعمل الدور الثالث. بدي اعمل 1 حشو تزايد، بدي كررها 3 مرات، بده ينتهي مع الدور على 9 غرز حشو. خلصت الدور الثالث معي 9 غرز حشو. هلا الدور الرابع بدي اعمل 2 حشو تزايد، بدي كررهم 3 مرات، بدي ينتهي معي الدور على 12 غرزة حشو. خلصت الدور الرابع معي 12 غرزة حشو. نروح هلا على الدور الخامس. بدي اعمل 3 غرز حشو تزايد، بدي كررها 3 مرات، بدي ينتهي معي الدور على 15 غرزة حشو. خلصت الدور الخامس معي 15 غرزة حشو. هلا بدي اعمل الدور السادس، اخر دور بالتزايد. حنعمل هلا 4 غرز حشو تزايد، بدنا نكررهم 3 مرات، بده ينتهي معي الدور على 18 غرزة حشو. خلصت الدور السادس معي 18 غرزة حشو. هلا بدي اعمل الدور 7 و8 على 18 غرزة حشو، يعني دورين هعملهم وارجع. خلصت الدورين معي 18 غرزة حشو حاليا. هلا ننتقل نعمل دور 9. دور 9 بدي اعمل 1 حشو تناقص، بدي كررها 6 مرات، بده ينتهي معي الدور على 12 غرزة حشو. خلصت حاليا معي 12 غرزة حشو. حنشيل ال marker. هلا بدنا نعمل البتلات، حنعملهم عن طريق ال picot. هروح على الغرزة التالية، حاعمل slip stitch او منزلقة. هعمل هلا غرزة picot مؤلفة من 6 سلاسل، 4، هاي 5 وهاي 6. حاجي عند اول سلسلة واعمل حشو. هاتجاهل غرزة وحدة وروح على الغرزة التالية واعمل منزلقة حتى اعمل picot تانية. بدي كرر هيدا الشي ليصير عندي 6 بتلات كأن. بهيدا الشكل معي مثل 6 بتلات. اخر شي بدي اتجاهل الغرزة واعمل منزلقة. هعمل سلسلة، هقص الخيط. هلا بدنا نجيب اللون الاخضر، الدرجة الفاتحة من اللي نقيتي انتي لونين اخضر، الدرجة الفاتحة حنشتغل فيهم. هلا اول شي هلا بدنا نعمل الجذع او stem يلي بيكون على الوردة. هعمل دائرة سحرية، وبقلب الدائرة السحرية بدي اعمل 6 غرز حشو. خلصت الدور الاول معي 6 غرز حشو، ححط marker. الدور الثاني بدي اعمل 2 حشو تزايد، مرتين بدي كررهم، بده ينتهي مع الدور على 8 غرز حشو. معي 8 غرز حشو. خلصت الدور الثاني. الدور الثالث بدي اعمل حشو ثابت على 8 غرز حشو. هاي 8. خلصت الدور الثلاثة. الدور الأربعة بدي أعمل 1 حشو تزايد، بدي كررهم 4 مرات، بينتهي مع الدور على 12 غرزة حشو. بهذا الشكل. هلا الدور رقم 5 بدي اعمل حشو ثابت على 12 غرزة حشو. خلصت الدور الخامس، كان دور حشو ثابت على 12 غرزة. هلا الدور السادس والاخير هنعمل مثل بتلات خاصة بالعروق. بدي اعمل اول شي منزلقة، هرتفع 4 سلاسل. هلا بدنا نشتغل على هول السلاسل. باول سلسلة عنا السلسلة هاي حنتجاهلها، بتاني سلسلة من الاربع سلاسل حنعمل غرزة حشو. بالسلسلة التالية بدي اعمل نصف عمود، بالسلسلة الاخيرة الرابعة بدي اعمل عمود بلفة بهذا الشكل. هأتجاهل غرزة، والغرزة اللي بعدها بدي اعمل منزلقة. هكرر هيدا الشي ليصير عندي 6 من هاي. هعيدها مرة تانية، 4 سلاسل، حشو بتاني سلسلة، نص عمود بتالت سلسلة، عمود بلفة برابع سلسلة. هنتجاهل غرزة وحدة ونروح على اللي بعدها ونعمل فيها منزلقة، وحنكرر. أنا حكررهم خلف الكاميرا وارجع. آخر شي حأعمل منزلقة سلسلة، هقص الخيط. هلا إذا حتخيطيهم أنا حلزقهم، إذا حتخيطيهم اتركي خيط طويل يكفي إنه نخيطهم، ويكفي هلا بدنا نخيطها بقلب الوردة، وبدنا خيط طويل حتى نخيطهم يعني بقلب اليقطينة للغراض. وإذا حتلزقيهم ما تخلي خيوط طويلة. هلا هو بالتلزيق أسرع وأسهل وماكن، يعني حنخيطهم هيك. هلا إذا تركتي خيط طويل اطلعي وفوتي، اطلعي وفوتي من قلب الوردة لتثبتيها. هاي الزهرة تبعت اليقطين صارت جاهزة، هحطها على جنب كمان لإلها. هلا بدنا نعمل عرق مثل هيدا اللي بيكون على اليقطينة. هلا بدنا نعمل لونين، اللون الأخضر الأفتح واللون الأخضر الأغمق. أنا هون اشتغلت عشان الفيديو يعني أسرع، اشتغلت حضرت هيدي اللون الأفتح. هلا معكم حاشتغل يلي باللون الأغمق. أول شي حنعمل 11 سلسلة، هاي 11 سلسلة. بتاني سلسلة بدي أعمل هلا 9 غرز حشو بال9 سلاسل التالية. هاي 9 سلاسل، 9 غرز حشو. بآخر سلسلة حأعمل غرزة حشو بنفس المكان، حأرتفع لأعمل بيكو مكون من 3 سلاسل. هاجي على أول سلسلة وأعمل فيها حشو، برجع بنفس المكان بدي أعمل كمان غرزة حشو بهيدا الشكل. هلا هيدا حنخفيه معنا، حنشتغل فوقه. بدي أعمل 8 غرز حشو ب8 سلاسل اللفة التانية اللي معنا إياهم. 8 حشو، هاي 1 2 هقص الخيط يلي كنت عم بخفيه. من بعد ما عملت 8 حشو، الغرزة التالية حأعمل فيها تزايد 3 حشو بنفس المكان. حاجي على الجهة التانية. هلأ بدي أعمل 7 غرز حشو بال7 غرز التالية. هاي 7. بدي ابرم الشغل بهاي الطريقة. بدنا ننتقل هلا نعمل دور 2 او سطر 2. هلا بدي اعمل picot، حاعمل 3 سلسلة واجي على اول سلسلة واعمل فيها حشو. عملنا picot. بدي اعمل هلا 7 غرز حشو. هاي 7. هلا بنفس الغرزة بدي اعمل فيها 3 حشو مع بعض تزايد. هاي 2، هاي 3 حشو مع بعض. هلا بدي اعمل 8 غرز حشو بال8 غرز التالية. هاي 8. هابرم الشغل. هلا بدي اعمل، بدنا ننتقل لنعمل الدور 3. هاعمل picot، هاي 3 سلاسل وهعمل picot. هلا بدي اعمل 9 غرز حشو بال9 غرز التالية. هاي 9. هلا بدي اعمل تزايد 3 غرز بنفس المكان. هلا من بعد ما عملت التزايد بدي اعمل 5 غرز حشو بال5 غرز التالية. هاي 5. هابرم الشغل. ننتقل لدور 4. بدي اعمل picot. هذا الشكل. هلا بدي اعمل 6 غرز حشو بال6 غرز التالية. هذا الشكل. هلا بدي اعمل تزايد 3 غرز بنفس المكان. هلا بدي كمل، بدي اعمل 6 غرز حشو بال6 غرز التالية. 3، 4، 5، هاي 6. هابرم الشغل. اخر هلا دور حاعمل picot. بعد ما عملت ال picot بدي اعمل هلا 7 غرز حشو بال7 غرز التالية. من بعد ما عملت 7 غرز الحشو بدي اعمل هلا منزلقة بهذا الشكل. اذا حتخيطيهم خلي خيط طويل، اذا حتلزقيها قصر الخيط وما في مشكلة. هيدا الشكل مثل ما قلت لازم يكون عنا قطعتين، حطهم على جنب. هلا اخر شغلة بدنا نعملها هي هاي spiral. بدنا نعمل 3، يعني اقل شي 3 او 2، فانا حاعمل بعد وحدة، هاعملها بهيدا اللون الاخضر الثاني. بدي ارتفع 35 سلسلة. هاي 35 سلسلة. هلأ بكل سلسلة بدي اعمل فيها 2 حشو، يعني بدي اتزايد 35 مرة. وهيك خلصت. حاعمل اخر شي منزلقة سلسلة. هلأ اذا حتخيطيهم خلي خيط طويل، بس انا عم بحب سكر، وانا حلزقهم مثل ما قلت، بس حخلي خيط شوي طويل لانه بس نخلصها خلينا نظبطها. ايه عم بقلكن بدي خلي انا خيط شوي طويل لانه بدي اربطهم هلأ ببعض لثلاث قطع. انا عملت 3، نبرمها هيك بايدنا. هاي الثالثة. بدنا نعمل 2 من الاخضر هيدا الافتح ووحدة من الاخضر الغامق. اكيد انت اي درجة لون اخضر بتحبي تشتغلي فيها اشتغلي. هيدا الشكل. هربطهم مع بعض كلهم. حقص الزيادات. وهيك صاروا جاهزين معنا هول القطع يلي حنحطهم. حجيب التلزيق وبدي احطهم. هلا اول شي بدي اجيب الابرة او الدبوس، بدنا نحط هولي. انا حقص هولي لانه قررت ارجع لزق، فحقصرهم. اول شي كيف حنرتبهم؟ جيبي ال pins ورتبيهم عشان يسهل عليك تلزقيهم او تخيطيهم. هنحط هولي بهيدا الشكل، هنجيب هول ونحطهم بهيدا الشكل، وهاي الوردة حنلزقها. okay، او فيك تخلي وحدة من هون نازلة تلزقيها هيك. هيدا انا الترتيب اللي حاعمل فيه. وكمان ما ننسى هيدي ال ladybug اللي قلت لكم عليها، هحطها على عرق. وهلا خلينا نلزقهم. الوردة هيك بإيدنا بنصغرها شوي. آخر شي حجيب ال ladybug، هحط عليها شوية تلزيق. هيدا الشكل النهائي. وهيك بنكون خلصنا مع بعض. شو رأيكم بالشكل النهائي؟ عطوا كتير تأثير. هلأ أنا بدي أعمل إرجاع الألوان الأخرى، يعني لون أبيض كذا، وأعملهم حتى نحضر حالنا لفصل الخريف قرب. هلأ نحن آخر شهر بفصل الصيف، فبدي أحضر هيك مجموعة خريفية، فقلت بنزله هلأ عشان نعمله ويكون عنا مجموعة خريفية مع بعض. هاي ال pumpkin. اكتبوا لي تحت بالتعليقات شو رأيكم فيها. وإذا حبيت تطبقيها بتمنى يعني شاركوني تطبيقاتكم على الانستغرام، بحب كثير شوف تطبيقاتكم. وإذا عجبك الفيديو اعملي لي like للفيديو واشتركي بالقناة إذا بعدك جديدة. وإذا بتحبي تدعميني أكتر فيك تشاركي رابط الفيديو على وسائل التواصل عندك والجروبات وين ما بدك يعني. وهلأ هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بدي أقول لكم ضلوا بخير يا رب. bye bye.